لما حدا يحكي لك عن دولة ألبانيا، على الأغلب اللي راح يخطر في بالك هو خطورة هاي الدولة، خصوصاً بالطريقة اللي ممثلة فيها ألبانيا بالسينما الغربية. وممكن يجي ببالك كمان موضوع تجارة الحشيش اللي معروف عن هاي البلد، أو ممكن يجي ببالك الحكم الشيوعي اللي كان موجود في ألبانيا بالقرن الماضي. لكن على الأغلب ما راح يجي ببالك ثقافة هذا البلد، أكله، طبيعته، أهله، والمواضيع الثانية اللي مفروض أكثر تعرفها عن ألبانيا. I am okay. I look okay. So what is your favorite thing about Albania? So my favorite thing is the history of Albania and the nature. اليوم أنا موجود في مدينة ثيث الموجودة في قلب جبال الألب الألبانية. بلشت رحلتي من مدينة شكودرا، الهوستل اللي كنت نازل فيه رتبولي المواصلات عشان أوصل لهاي القرية. رحلتي لألبانيا بدأت في مدينة تيرانا العاصمة، مدينة لطيفة فيها كتير من أثار الشيوعية وعدة متاحف تحكي عن هذيك الفترة. وهذا اللي ورانا بنشوف على الحيطة بعض أنواع التعذيب اللي كانوا يستخدموها في هاي الغرفة اللي احنا فيها تحديدا. بعدها أخذت باص لمدينة شكودرا. أكثر إشي مميز فيها بالنسبة إلي كان قلعة روزافا الموجودة على طرفها. الصراحة ما شفت شيء مميز جدا في المدن، لكن سمعت بقرية اسمها ثيث في الشمال عند سلسلة جبال الألب الألبانية اللي أصلا ما كنت أعرف إنها موجودة. صباح الخير، يوم جديد، مغامرة جديدة. وقفنا بالطريق سريعا على هذا المكان، بس بتخيل هاي اللي ورانا هي جبال الألب الألبانية اللي احنا داخلين باتجاه. طيب الطريق جدا سيء لمدينة ثيث، زي ما شايفين في انهيار جبلي هون عمالهم بيصلحوه، اخيرا صلحوه، بدنا نطلع بالسيارة. يفضل حتى لو معك سيارة انك تطلع بوحدة من الفور باي فور اللي بتدفع لها فلوس عشان توصل هناك. طالعين بميني فان مع هذا الزلمة تقريبا 10 يورو الطريق كلياته. هذا الجست هاوس اللي اجينا عليه اللي بننزل فيه كان نية، بس واضح عندهم كل الغرف مليانة، فجبت لنا واحدة تانية عندهم جست هاوس تاني هيو جنبها هناك، راح ننزل فيه بنفس السعر ونفس كل التفاصيل. أول ما وصلت حكولي الناس هون عن شلالات موجودة قريبة ومكان اسمه العين الزرقاء، هي ظاهرة طبيعية جميلة جدا ممكن تروح عليها وتشوفها وانت موجود في هاي القرية. طلعنا مع باص من الجست هاوس، دفعنا 5 يورو عشان يوصلنا لمكان نمشي منه تقريبا ساعة لنوصل لعين الزرقاء المعروفة في هاي المنطقة. الشوفير اللي طلعنا معاه كان مجنون مجنون مجنون. I look at too much and Fast and Furious. Oh my god. You're a crazy driver. I know. Man. How can the van survive such a drive like that? هلا رح نمشي لجوا ونشوف شو في هناك. وصلنا بالطريق على هذا المكان، المي كتير حلوة، في نهر وفي جسر. طب بعد ساعة مشي وصلنا منطقة العين الزرقاء، المي حرارتها 10 درجات مئوية يعني متجمدة.
طب بعد ما شفنا العين الزرقاء انا بقول خلص خلينا نرجع على الباص. اوف جيت اوقع بس لقيت حالي عند شلال. وصلنا مكان تاني. هذا الشلال قريب من ثث، تمشي تقريبا ساعة من مدينة ثث توصل عند هذا الشلال. هذا كان يومنا في ثث. هلا بس بدنا نمشي نرجع على واو شوفوا المنظر وراي. هلا بس بدنا نمشي ونرجع على الجست هاوس نتعشى وبكره بنكمل يومنا. خلينا نرجع على الجست هاوس يلا. الساعة هلا تقريبا 8:30. جهزت حالي للطلعة من الصبح عشان أسبق الحر أسبق الشمس. المسار اللي طالع أمشي اليوم هو بيطلع من مدينة ثث إلى مدينة فالبونا في ألبانيا. أغلب الناس بيعملوا هذا الهايكينج كامل، بيطلعوا من مدينة ثث بيمشوا لمدينة فالبونا، لكن أنا قررت بدل ما أعمل هيك أطلع من مدينة ثث أوصل لقمة الجبل اللي هي بتفصل ما بين فالبونا وثث، أشوف الفيوز من هناك وأرجع إلى ثث لأنه عندي كم من شغلة لازم أخلصها وتنظيم الوقت ما سمح لي إني أوصل لفالبونا. اختلاف اشكال الطبيعة اللي ممكن تمشي فيها وانت طالع هذا الهايك رهيبة. شوفوا هلا المكان اللي دخلت فيه. مهم تجيب معك مطرة مي تقدر تعبيها بالطريق لانه المي النازلة من الجبال جدا نقية وصالحة للشرب. وصلت اول كافيه بالطريق، بدي اقعد ارتاح شوي اكل اشي لاني ما افطرتش. واخيرا بعد 4 ساعات مشي بالجبل وصلت الى القمة. شوفوا المنظر ما اجمله. لكن أنا هلأ راح أخذ طريق الرجعة إلى مدينة ثث اللي طلعت منها، لكن طريق الرجعة 2 ساعة تقريبا، فأبسط بكثير من طريق الجاي لأنه كان كله طلوع. وهيك بعد مسار المشي اللي طلعته على الجبل رجعت أخيرا على الجست هاوس اللي موجود في مدينة ثث. هذا كان فيديو اليوم من عند منطقة جبال ألب الألبانية. لا تنسوا تعملوا لايك وتشاركوا الفيديو مع أصدقائكم. كثر الله أسفاركم. سلام. مرحبا، أنا ابن حتوتة. إذا عجبكم الفيديو اعملوا شير واشتركوا في القناة عشان تتابعوا رحلتي حول العالم.